السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم يا اخوان راح نلعب لعبة Battlefield. قبل ما ندخل على اللعبة شباب لا تنسى تحط لنا زر ال like والاشتراك عشان يصلك كل شيء جديد. يلا يا اخوان ندخل على اللعبة، يلا بسم الله. يا سلام، اوف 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 اوف، شو هالحكي هذا؟ ويلي والله اللعبة مرتبة شكلها. مولع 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 حريقة. يا سلام، طائركم تفكح شلة. وين مين انا؟ مين انا؟ وين انا؟ قرفان حاله. Thanks. You know, them Greek islands are absolutely lovely this time of year. Fuck off. I'm telling you. يا الغالي قوم. Wait, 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 wait. اوه ايده رايحة، سلمي. And leaving me. Oh, come along then. Yeah. Well, as I was saying, beautiful beaches, sparkling white sand, and massive German fortifications for me and you to assault. I tell you what I'm gonna do. شو اللعبة هاي، اوكرانية ولا روسية ولا ايش؟ شو هذا؟ بلشت؟ الو حبيبي قالي واحد محشور هان. يا سلام، وتبدأ اللعبة الآن ونقول بسم الله. يلا بلشت. تمام، متفجرات هذول. نرجع من الدرج. نطلع هان معناته. روح اطلع. والله اعطاني enter كان قلبت على وجهي. في اسلحة غاد. حلو. R. انا شو معي اسلحة؟ معي قناص، تمام. معي Kar، Kar الغالي، Kar. طبعا يا اخوان طلعتنا قبل من اللعبة كنت خش في شي غلط. ايش شو ما بعرف. فكك من ال Kar شوي، خلي هذا معنا. في صوت هان. تمام. نعين، خلينا ننزل شوي. ايه هد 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 هد. هدي، في مجال تهدي. راح نعمل هيك وراح نعمل هيك. هدي بس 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 بس. okay ابلع، خذ نفس. ايوه قناص قاعد هاني. اوف لسه في ناس تانيين. اكل طلقة بعرفش اذا مات. هد هد، خذ نفس بسرعة بسرعة، بعبع بدم. عامل حالك فيها لعيب ابصر شو. بس هذا الحكي. في ناس بعده، في ناس بعدها. انزل، نحول سلاح رشاش. نزل، ناخذ تكنيك صح، تكنيك صحيح. يا سلام، في ناس، في صوت ناس قدام. اعطيني. يا سلام ولك اشرد. ولك بتعرفنيش انتوا، ما بتعرفوني لسه، لسه بعد لساتكم جداد على اللعبة. في صوت واحد ثاني ترى. حلو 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 حلو. الامور لوز، الامور لوز، الامور مية مية. مالك مالك؟ حرقوني. ابلع. خلاص مات مات مات، راح. في واحد ثاني، وينه؟ أوب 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 أوب. اشرد. بي بسرعة. وينه؟ هي ابقى انت والغاز اللي معك. كان فقاني معاه. طيب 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 تمام. بنحرق قاعد كيف؟ يا سلام، وقفش معنا مزحان. في واحد فوق. يا سلام، هذا الحكي صح. طيب خلصنا اللي فوق، خلصنا اللي تحت. بدنا ناخذ كفر مرتب، فيش كفر مرتب. عدلي مالك. فيها الناس. صوت. هاي واحد فوق. شوف لي كيف، شوف لي هيك كيف كيف وانا مغمض. مين هذا شايفني؟ كانك زلمة، تعال. عبي دمك. ابلع. خلص طلقي. مين هذا؟ هيا وين؟ وطب شباب هيك بكون وصلنا نهاية الفيديو، لا تنسى تحط لنا ال like وال share و subscribe. اتمنى انك استمتعت بالفيديو، اكيد انك استمتعت يعني بعد التعب هذا ولا اكيد انك استمتعت. يعني حط لنا زر like يا اخوان. والى اللقاء، مع السلامة.